Bon, après avoir présenté l'exercice, حللنا داك l'exercice حطيناه sous forme de deux étapes. يعني les étapes ديالو أول حاجة تنشوفو les secteurs concernés بchaque opération. Deuxièmement, تنشوفو les engagements et les créances. شكون اللي عنده l'engagement وشكون اللي عنده les créances. Troisièmement, d'abord, غادي نحاولوا نخدموا le top les tableaux des opérations financières ديالنا. عندنا deux méthodes. La première méthode, أننا تنخدمو بلي comptes schématiques كما كنتو شفتو في les comptes sectoriels, le compte financier. Le principe est simple. كتشوف l'opération اللي عندك في الكي سي ام وكتحاول تجاوب عليها. مثلا كيقول لك كيطلب لك لو سولد فينانسيي كتحاول انت دير لو كونت شيماتيك بور ديتيرميني داك لو سولد فينانسي. دوزيامون كنديروا لو طابلو دي زوبيراسيون فينانسيير وتنديروا الترتيب ديال لي زوبيراسيون فينانسيير كما كنا شفنا في الفيديو الاول. لا موني انترناسيونال، لا موني ناسيونال، لي ديبو ا تيرم، لي تيتر دو كريونس نيغوسيابل، لي اوبليغاسيون، لي اكسيون، لي كريدي ا كور تيرم، لي كريدي ا لونغ تيرم اي لي ريزيرف تكنيك داسيورونس. حنا غادي نبداو بلا méthode numéro 1. Premièrement, il faut déterminer le nombre des secteurs institutionnels parce que le nombre des secteurs institutionnels égale le nombre des comptes schématiques. Bien sûr, on a les sociétés, les quasi-sociétés non financières, les administrations publiques, les ménages, le reste du monde et bien sûr, on a les banques. Alors, premièrement, نبداو بلي sociétés, les quasi-sociétés non financières. فعلى حساب les données. Alors, ils ont souscrit 90 dépôts à vue, 60 dépôts à terme. هاد 90 dépôts à vue, 60 dépôts à terme. فين داروا لهم لا سوسكريب ولا فين داروا لو ديبو داروه عند لو تريزور بوبليك. لو تريزور بوبليك سي اون ادمينستراسيون بوبليك. داكشي علاش قلنا سي ان انغاجمون. علاش هاد لادمينستراسيون بوبليك عندها ان انغاجمون؟ باسكو الفلوس ديال لي سوسيتي لي كازي سوسيتي نون فينونسيير راهم ديبوزي chez le trésor public qui est une administration publique. Maintenant, la deuxième opération, bien sûr, il y a que les administrations publiques, ils ont émis l'émission des bons de trésor. راه واخا ما يجيش يقول لك راه لي ميسيون ديال لي بون دو تريزور تدارت بلو تريزور بوبليك، راه خصك تعرف بلي لي بون دو تريزور كيساويو ليطا. بون دو تريزور كيساويو ليطا. الا كانوا بون دو تريزور ا كور تيرم تنحطهم مع les dépôts يعني مع les titres de créance يعني ou les dépôts à court terme. Sinon تيكونوا مع les obligations et les dépôts à court terme, à long terme يعني soit moins d'un an soit plus d'un an. Alors هنايا عندنا la souscription, عندنا les bons de trésor ب 80. شكون اللي دار لهم لا سوسكريبسيون لي بون دو تريزور؟ الا لاحظتوا ها هي لا سوسكريبسيون داروها لي ميناج. ممكن ترجعوا ليكزيرسيس لي دوني د ليكزيرسيس وتفهموا هادشي. يعني حنا شنو تنديروا هنا؟ هادوك لي زونغاجمون لي كريونس اللي كنا تنعبروا عليهم اللي كنا كنصايبوهم هكا يعني اللي حطيناهم في ليكزيرسيس دابا تنحاولوا نحطوهم في لي طابلو ديالنا. الوغ لي بون دو تريزور ايمي فاش نسمع ايميسيون تمشي ديريكتومون لي زونغاجمون 80 راه داروا لهم لا سوسكريبسيون دارت لهم لا سوسكريبسيون داروا لهم لي ميناج. الوغ بور لي ميناج عاوتاني عندهم لا سوسكريبسيون ديال لي سيرتيفيكا دو ديبو. وحتى لي سوسيتي لي كازي سوسيتي هنايا عندهم حتى لي سوسيتي لي كازي سوسيتي عندهم لا سوسكريبسيون ديال لي سيرتيفيكا دو ديبو. الوغ فاش نقول لك سيرتيفيكا دو ديبو ضروري خصك تفهم بلي لي سيرتيفيكا دو ديبو كيديروهم لنا لي بنك. سو سون دي تيتر دو كريونس نيغوسيابل ايمي باغ لي بنك. ها هي سيرتيفيكا دو ديبو عندنا 50 وعندنا هنايا سيرتيفيكا دو ديبو 90. يعني لو توتال ديالهم غادي يكون هو ليميسيون اللي دارت لنا بيان سور لا بنك 140 ديال لي سيرتيفيكا دو ديبو. سيرتيفيكا دو ديبو هاكاك. عندنا لي ميناج ils ont emprunté un emprunt bancaire ب 70. الوغ منين ياخذوا هما لومبران ديالهم من عند لي بنك. الوغ علاش لومبران ايت ان انغاجمون؟ باسكو كناخذ الفلوس من عند شي واحد الوغ جو بوسيد واحد لا فالور ديال واحد السيد اللي خصني نغومبورسيه فيها. ها هي 70 هنايا امبران بانكير هنايا. الوغ هذاك لومبران ديال الميناج بور لي بنك سي ان بري. تفهمنا؟ لومبران بانكير دي ميناج بور لا بنك سي ان بري بلو ميم مونطون ب 70.
La dernière opération, قال لك سيدي باللي les banques centrales, qui est une banque, la banque centrale راه ماشي administration publique, la banque centrale راه c'est une banque. راها banque, le trésor public et le بريد banque, هادو ce sont des administrations publiques. علاش؟ parce que l'état هي اللي كتجيري هادوك les opérations ديالهم. مي بريد مي بنك المغرب, بنك المغرب c'est une banque, c'est une institution financière. Alors, les avoirs en devises, ils ont augmenté de 150. C'est une créance parce que nous ne pouvons pas créer les devises. Je peux créer les devises ou le reste du monde. Donc, le reste du monde, on a les engagements mondiaux 150. Donc, les flux, il a rejoué l'exercice, il a dit il a rejoué les données de l'exercice, il a dit ديما شوفوا les flux, يقدر يكون un double flux. يعني كما كنا شفنا بالميناج, هنايا الميناج داروا لومبران, راه لومبران كيدار عند لا بنك. هنايا درت لي ميسيون, الوغ ضروري تكون سوسكريبسيون. هنايا عاوتاني داروا لي ميسيون ديال لي بون دو تريزور, ضروري غادي تكون اون سوسكريبسيون. فهمنا؟ يعني تيكونوا ديما دي فلو entre les secteurs institutionnels parce que ce sont des opérations financières. دابا نشوفوا لو solde financier. Pour le solde financier, شنو عندي هنايا؟ Pour le solde financier, عندي des sociétés, des quasi-sociétés non financières. هو قلنا le total des engagements moins le total des moins le sigma des créances moins sigma des engagements. يعني le total des créances moins le total des engagements. عندي 90 زائد 60 زائد 50 ناقص 0 عطاتني 200. 200 c'est un solde de créance. Le solde financier des administrations publiques عاوتاني هو 0 puisque les créances عندهم 0 ناقص 90 زائد 60 زائد 80 un solde d'engagement de 250 230 حيت الا درتو هاد l'opération ça تكون بلو سين موان. Alors c'est un solde d'engagement. Le solde financier des institutions de crédit, bien sûr la même opération, le total des créances moins le total des engagements 70 زائد 50 ناقص 140 un solde de créance. Le solde financier des ménages عندنا هو 100, un solde حتى هو de créance, et pour le reste du monde عندنا 250 qui est un solde d'engagement. هذه l'opération la méthode numéro 1. دابا نشوفوا la méthode numéro 2 اللي غادي نجاوبوا عليها sous forme ديال un tableau. Alors هنايا شنو عندي la méthode numéro 2, le tableau des opérations financières. إلا لاحظتوا هنايا عندي الفوق la variation des créances, عندي هنا la variation des engagements, يعني le même principe que le compte schématique, راه ما كتبدل حتى شي حاجه. هنا عندي les secteurs institutionnels, sociétés quasi sociétés, les administrations, ménages, les banques. راه كاين حتى لي كومباني داسيورونس, راه غير هنا درت على حساب لي دوني اللي عندي في ليكزيرسيس, غير على حساب لي دوني اللي عندي في ليكزيرسيس. الوغ الا لاحظتوا هنايا عندي ترتيب ديال لي زوبيراسيون فينانسيير ديالي, بديت من لي مويان la monnaie internationale, la monnaie nationale, حتى وصلت لي ريزيرف تكنيك داسيورونس. وتنبقى نحط لي زوبيراسيون اللي عندي 90 60 80 سو سون دي كريونس. يعني الا رجعنا حتى لو كونت شيماتيك غادي نزيدو نفهموا هذا الشيء هذا مزيان. ها هي 90 زائد 60 زائد 50. غير هنايا هاد لا ميثود هادي يعني كتشوف 90 ديال لا موني ناسيونال اللي هي لي ديبو افو, 60 ديال من ديبو ا تيرم. نرجعوا ديما ليكزيرسيس باش نفهموا لا لوجيك. 50 ديال لي تيتر دو كريونس نيغوسيابل, هادو داروا لهم لا سوسكريبسيون. كون كانوا هما هاد لي سوسيتي لي كازي سوسيتي كرياو شي تيتر دو كريونس نيغوسيابل, ما غاديش نديروا المونطون هنايا, غادي نديرو هنا. هانتوما اللي لاحظتوا لي تيتر دو كريونس لوrsque جو كري كيلكو شوز كيكون عندي في لي زونغاجمون. تفهمنا؟ الوغ عندي les ménages ils ont souscrit عاوتاني les titres de créance négociable 80 plus 90. عندي هنايا les crédits puisque la banque سلفات les ménages, عندي هنايا 70 ديال les emprunts. alors غتكون عندها هنايا حتى les ménages عندهم 71 فاش في les engagements ديالهم ديال l'emprunt. عندي عاوتاني les administrations publiques عندهم هنا les dépôts à vue, عندهم هنايا les dépôts à terme 60, وعندهم هنايا 80 ديال لي سيرتيفيكا ou bien les bons de trésor ديالهم. alors
ها هي 140 ليميسيون ديال لي تيتر دو كريونس نيغوسيابل اللي تقسمات جو بونس هذيك 140 تقسمات ما بين لي سوسيتي لي كازي سوسيتي ب 50 و ب لي ميناج ب 90 سيرتيفيكا دو ديبو. بقى لي لو ريست دو موند. قلنا لو ريست دو موند راه حنا شرينا من عنده الدوفيز. ها هي لا بونك عندها 150 ديال الدوفيز من عند لو ريست دو موند. الوغ سي ان لونغاجمون ديال لو ريست دو موند 150 صافي. وتنحط لو طابلو ديالي كندير هنايا لا سوم ديال لي زوبيراسيون اللي درت مثلا لي سوسيتي لي كازي سوسيتي. عطاتنا هنا 200 هنا زيرو هنايا 170 هنا 220 هنايا زيرو عاوتاني هنا عاوتاني زيرو 230 70 140 و 150. قلنا لو سولد فينونسي هو لي كريونس موان لي زونغاجمون. انا جيت هنا درت واحد طابلو صغير فيه غير لي سولد. هنا عطاتني 200 موان 230 180 موان 150. هذوك اللي تيكونوا بلو موان هما لو سولد دونغاجمون. فاش يخرج لك شي اوبيراسيون تخرج لك بلو موان غتعرفها هي لو سولد دونغاجمون. امتى تنقول ان سولد دو كريونس؟ الا كانوا لي كريونس اكثر من لي زونغاجمون. والا كان العكس تنسميها ان سولد دونغاجمون. شنو هو العكس؟ هو يكونوا لي زونغاجمون اكثر من لي كريونس. هادو هما لي دو ميثود باش انا نقدر نجاوب على لو كونط وباش نقدر نصاب لو طوف ديالي. بيان سور الا ما فهمتوش شي حاجه ممكن تسولوني انا غادي نجاوبكم. وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يكون مشروح مزيان. اي بون كوراج.